صراحة اقرا قصيدة اول شيء راح نحكي عنها. وحقيقة هي ما مرة وياي. لعد. هي مرت ببنيه تعرفت عليها عن طريق الصدفة، تداوم بالمستنصريه، جامعه المستنصريه، جامعه المستنصريه، والبنية عاشت قصة حب ويا انسان تحبه. وقصة حب عظيمة. شلون؟ يعني اني تاثرت كلش بها، حتى بالجامعة يحجون بهذه العلاقة الحلوة الودية اللي ما بينهم. أكيد كل قصة حب تتوج بالزواج. هذا شيء معروف إذا كان حب طاهر. بوجود الظروف ساعدت مرات. بالضبط، ولكن الظروف ما ساعدتهم. هم اتفقوا على كل شيء، ولكن شغلة واحدة ما اتفقوا عليها. نسوا أنه هي من طائفة وهو من طائفة أخرى. حلو. فمن راح وتقدم للبنية طلعت هي من طائفة وهو من طائفة أخرى. فأهلها ما قبلوا ينطوه، ومن سمعوا أهله قفلوا بعد أكثر. وهم كانوا الضحية. إيه، فتخابرني وتبكي تقول إنه إحنا شنو ذنبنا؟ ليش؟ إحنا من حبينا بعض، أنا ما فكرت أنت من أي طائفة، أنا ما أعرفك، يعني الحب. طبعا أنا المشكلة مو بس يمكن ويا هالبنية، مجتمعنا يعني سائدة للأسف. للأسف هواي علاقات يعني ما توجت بالزواج بسبب. إيه. فتأثرت رائد عن الموضوع، وخابرتني البنية تبكي بحرقة، يعني ما أقدر أوصف إحساسها لك إنه شقد هي متأذية وشقد تعبانة من هذا الموضوع. فكتبت لها قصيدة، وهذه القصيدة أنا معتزة بيها حقيقة وما قاريتها. شيء حلو، شيء حلو. فإذا تحب نسمعها؟ أكيد. أكيد. طبعا لسان حال البنية. بس أنا أحسها ما تشوف عيونك غورقت. لا أنا حساسة. والله. الحمد لله. البنية تجاوب أهلها وأهلها بنفس الوقت، لأن اثنينهم اعترضوا، والسبب إنه هي من طائفة وهو من طائفة أخرى. تقول له أحبك، إيه أحبك، أحبك، إيه أحبك، بس هلي يرفضون، وأنا بذمة هلي مو كيفي حتى أختار. ثار بيننا على المذهب يقولون، وحبيب من الحبيب شلون ياخذ ثار. الله. يكبر شوقنا، يكبر شوقنا وبعيوننا الصغرون، صغير عقولكم وجروح بينا كبار. راودنا العشق، راودنا العشق، لكن هل يقدون ثوب جروحنا وطشة وملح الأسرار. الما هز العشق لا يقول خيطيحون، الما هز العشق لا يقول خيطيحون، لا يقول خيطيحون، غير المحترق ما حد يوصف النار. الله. تبكينا الجروح، تبكينا الجروح وغيرنا يضحكون، وندور للهجر اني وحبيبي عذار. ملينا خدودنا بدمعاتنا ويدرون دمعات الضعيف سلاحه من ينهار. يا دمع ايش كثر يراد اجيب عيون. الله الله الله. وك يا دمع ايش كثر يراد اجيب عيون، وصور ولف على جفني وغيبته البسمار. مؤمن شوقنا، مؤمن شوقنا وبفراقنا تكفرون، ونسج خيط الهجر عنول في باب الدار. يا دمع الهضيمة، يا دمع الهضيمة شقد كحل ذليت، المدينة تنهجر شو تسوي بالمختار. يا دمع الهضيمة شقد كحل ذليت، المدينة تنهجر شو تسوي بالمختار. حلمنا، حلمنا بزفة نفرح وانتم تفرحون، حلمنا بزفة نفرح وانتم تفرحون، ما ندري بشرعكم ننحسب كفار. حرمتونا، حرمتونا بشرع من وانتم تصلون. الكبر مو بالعمر، محتاج كبر افكار. هاي مقصودة حيل. الكبر مو بالعمر، نحتاج كبر افكار. بذمتكم حلمنا اللي بالغلط مدفون، وخذينا جروحنا من اغلاطكم تذكار. عمر، عمر واحنا نتحاسب ما صفينا، او هدم فكرة اللي ضدنا ما صفينا، ما صفينا. انا والفعل زفة ما صفينا، ما صفينا، ونوينا نموت حتى نظل سوية. يا سلام. يا سلام عليك. احسنت الشهوده. الله يسلمك. القصة مؤثرة وترجمتها بالقصيدة كلش حلوه. يا رب مجتمعنا يتخلص من هالافكار وان شاء الله ويرجعون ينجمعون. اكيد اكيد. الله يلهمهم الصبر. أكيد.